طيب الكرسي انا جبت لك اياه، انت اتبرع بيه لحدا؟ اتبرع. السلام عليكم يا اخوان، شلونكم؟ اخباركم؟ هسه رايحين على ياسر وماخذين له معانا تلفزيون وماخذين له طاقة شمسية وماخذين له غسالة وماخذين له كرسي. هو ما يعرف هاي، راح نفاجئه بيهن. واريد انوه على شغلة، التبرعات ما قاعد تجينا الا من الطبقة الوسطى، الطبقة المخملية ما حدا منهم قام يتبرع بنوب. يعني اعمل لاخرتك. اتمنى من الجميع ان يساعدون العالم، وان شاء الله في ميزان حسناتكم. والسلام عليكم ورحمة الله. اهم شيء الطبقة المخملية تشوفنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونك؟ زين. شلون صحتك؟ زين. هاي جبنا لك طاقة شمسية مثل ما تريد. وجبت ما لك اريد. وجبت لك تلفزيون وجبت لك غسالة وجبت الله لك- الله ينطيك ما وجبت لك جرة الله. وجبت لك كرسي. ما اريد الكرسي لأن ما تريده؟ لاني كعون. ما تريده، يعني تقدر تمشي مو؟ ايه، اقدر امشي. تمام. طيب الكرسي انا جبت لك اياه، انت اتبرع بيه لحدا؟ اتبرع. ها؟ اتبرع. تمام، هذا راح ناخذه تبرعات هذا منك انت. ايه. وان شاء الله بميزان حسناتك. تمام؟ ايه. ايش يلزمك النوب؟ الصحن اشوفه ما الصحن هذا باشر يجيك معلم ويشغل لك الصحن ويشغل لك التلفزيون. تمام؟ شو تريد غيره؟ ما اريد، سلامتكم. لا نريد، شلون ما نريد؟ بدنا حدا كل شهر يجيب لنا سلة غذائية. ها، سلة غذائية. ايه. قولهم. اطلب. سأله، قولهم اريد كل شهر حدا يجيب لي سلة غذائية. قولهم. مصاري. سلة غذائية، يجيب لك سلة. اكل، يجيب لك سلة. اكل. ما بدنا ناكل؟ سلة غذائية. ايه، ما بدنا ناكل؟ بدنا. ايه، قولهم، يلا قولهم، قولهم بدنا ناكل على رمضان، جاينا بدنا رمضان. ناكل على رمضان. هلا وقول لهم نريد كل شهر حدا يجيب لنا سله غذائية وجاينا رمضان. سولفهم، سولفهم، وين عش عش، سولفهم. بدي سلة غذائية. اسمعون، يريد سله غذائية الزلمة، يريد كل شهر حدا يتبنى حالته ويبعث له سله غذائية. والصحن. الصحن نجيب لك. الصحن. الصحن زاد نجيب لك يا غيره. سلامتكم. الله يسلمك. ونريد على العيد نجيب للولاد يجيبوا لنا هدوم. جبنهم، بس أنا لسه ما تشسيت لأن الموتور خربان. ما تشسيت؟ لأن الموتور خربان. لسه مو متشسي يا جماعة. الموتور خربان. ياسر مو متشسي، يعني الكل فاهم الموتور عليك. خربان. الموتور خربان وما تقدر تروح ما؟ يعني تريد تشسه. وأريد كلاش. تبشر، اجيب لك كلاش. وجرابات. واجيب لك جرابات. بدلتين. بدلتين؟ ألا، بدي أروح أعيد عماد. تروح تعيد عماد؟ ألا. تمام، تبشر، بدلتين وكلاش وجرابات. وجرابات، تبشر، احسبنا هذول صار عندك غيره. سلامتكم. الله يسلمك. تريد شيء النوب؟ لا. اكيد؟ لا، بس الغذائية كل شهر مضى. كل شهر، تمام. هاي سمعوها. كل يوم. سمعوها، وراح ننشر الحلقة، وأهل الخير ما يقصرون، وراح كل شهر إن شاء الله حدا يتبنى حالتك. الصحن ما اشتغل. الصحن نشغله باشر، أجيب لك معلم أشوف ويشغل لك بس. الصحن. أشوف بس هذا الجهاز. الجهاز هسه مو جهاز، شغلنا الطاقة، ضحك الكهرباء، شغالة الكهرباء منورة. والصحن. والصحن تبشر. تمام، غيره بدك شيء؟ لا. تمام، باشر ابعث لك معلم هنا يسوي لك التلفزيون. تمام؟ إيه. يلا احنا نريد نروح، تريد منا شيء؟ لا. يلا السلام عليكم. سلام. يلا.